يا صباح الخير، يا صباح الياسمين، يا صباح الفل على بناتي وعلى خواتاتي وعلى امهاتي وعلى الجزائر وعلى كاع اللي راهم يشوفوا. مم، ما نكذبش عليكم، نحبكم نحبكم ونشكر كاع اللي راهم يطلعوا في لاشان. ربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يستركم، وربي ينعم عليكم بالخير يا ربي في هذا النهار. ربي يستركم يا ربي العالي. جو فو ريميرسي فرانشمون، جو فو ريميرسي، ونسلم كاع انا انا الحباب تاعي وعلى حباباتي وعلى ناسي وعلى خواتاتي وعلى كامل اللي راهم يتبعوا. جو فوز ادور. ربي ان شاء الله يحفظكم ويستركم يا ربي ويبعد عليكم العين. نبداو على بركه الله. اليوم انا حندير دو روسيت. علاش ندير دو روسيت؟ باسكو انا وبنتي ما ناكلوش كيف بنتي عندها واحد الماكله اكسبسيونيل. انا 14 مي ما تاكلش واش ناكل انايا. سي فو. البنات تاع دركا، لا جينيراسيون تاع دركا راهم هبلونا في الماكله، ماناش عارفين كاع واش نطيبوا لهم. دونك انا ما في واش تسحق ما تحب والو، يا ناس عطيولها غير العدس بنتي تاكل غير العدس، لي فريت وطعم مش مطعم، الطعم هذاك تاع بالسكر، بيض بالسكر. Jusqu'à présent, jusqu'à l'âge de 14 ans, elle n'a toujours pas goûté un seul légume. هيا دركا اللي عنده فكره ولا اللي عنده حيله ولا اللي عنده يوريها لي. فوالا جي دي بروبليم افيك ما في ان مانج با. دونك واش انا حندير لها اليوم؟ انا حندير لها العدس. بصح انا فوالا واش خيرتي ليا. ما على باليش الا راكم تعرفوها ولا طيبوها ولا مي اون tous les cas بزاف ما يعرفوهاش. C'est un légume, je crois que c'est un légume asiatique. À mon avis, c'est un légume asiatique. Quand ما نصيبوهش بزاف. حنا بالعربيه نسقيو لها الملوخيه. Mais franchement, j'ai pas encore fait des recherches à l'IA, mais peut-être je vais faire des recherches pour savoir exactement de quelle région il est ce légume. ما على باليش واش من البلاد هاد لو ليغوم. الا كان عندكم اون ايدي ولا عندكم اللي يعرف ولا ماذا به يدير دي كومونتير وباش يعني باش الناس واحد اخرين يعرفوا منين جا هاد لو ليغوم. Et voilà, donc je pense que شكون جابو لهنا للجزائر il a planté, mais on le trouve pas dans toutes les villes. ما نصيبوهش في كاع لي فيل هاد لو ليغوم. انا ما نكذبش عليكم، صيبو في بلاد وحده اون سول فيل هي قليعه. فوالا قليعه هي ناسها معروفين بهذيك الاصاله، مازالو شادين في الاصاله تاع بكري، مازالو شادين في هذيك العقليه تاع بكري. اونتر طون سلم على كاع لي جون دو كوليا ربي يحفظهم. جو سي با سي دي مازالو شادين في هذيك مازالو يخدموا المقطفه، مازالو سي انكرويابل. دونك هاد لو ليغوم اون لو تروف ا كوليا. اللي راه قريب على القليعه يروح للقليعه يجيبو. مي يا دي سيزون، ماهوش دون توت لي سيزون. هو يجي ما بين نورمالمون راه قريب يخلص. هاد الملوخيه هادي حنايا بالعربيه سي فيمينا، مي اون فرونسي سي ماسكولين. دونك هاد الملوخيه عندها اون بيريود. ما جو بونس ا مون افي باسكو انا شاك فوا نروح نحوس عليها نصيبها. Mais je vous cache pas, toutes les saisons c'est bien. C'est ça qui, c'est ça. Je peux pas donner d'explication, je peux pas. ما نقدرش نقول لكم exactement شنو لا سيزون. En tous les cas انا كي نروح في الشتاء نصيبها، كي نروح في الخريف نصيبها، كي نروح في الصيف نصيبها. Donc je sais pas si c'est un légume qui est de 4 saisons ولا aucune idée. اللي راهم القليعيين بالك راهم يسمعوا راهم يشوفوا، ماذا بهم يعطوا لنا دي plus d'informations على هاد لو légume. Mais je vous garantis c'est une recette extraordinaire. انا نحبها هذه نموت عليها. بون جو لا مانج با tous les jours، ما ناكلهاش دائما، مي كي طيح لي هكذا لوكازيون نديرها. انا كيفاش نحبها بالبصل والطماطيش با بلوس. كان يديروا لها لو بوف، تقدروا ديروا لها بقري افيك دي مورسو تاع بقري،
كيما تقدروا ديروها بسلطه مطيش، هي ما تجيش حسب واحد يبدا يخلط، يبدا واحد يقول لك جانفونت دي غوسيت، الله غالب هي لا غوسيت تاعها هذه هي تنتكل هكا بالبصل وطوماطيش. بون سي تو سكو جي في. انا هذاك واش ندير لها. هادو ليغوم راهو جلي لافي. هاد الملوخيه راني غسلتها مي راني مازال ما نقيتهاش باش نفهمكم. دونك نوريلكم اكزاكتومون كيفاش نقيو هاد الملوخيه. بصح روعه روعه روعه. مي كاينه حاجه ثاني كي تروحوا للقليعه هبطوا غير المارشي. يا مارشي سي اون رويال، سي اون هذاك لو مارشي هذاك ما تتباعش عند كاع لي مارشون دو ليغوم. اون لا تروف تري رارمون فريمون عند كالكوزان بالك تصيبوا عند واحد ولا شاد هكذا قدامه شويه، واحد او زوج با بلوس. مي كاينه حاجه ثاني يفو لا مونجي، سي ان ليغوم كي فو لو مونجي فري، ماشي كداك تخليوها يومين 3 ايام تستناو. انا جو بونس يفو ميو لا مونجي فري. دونك الا كانت pour la congeler, je sais pas. Moi, je sais pas, j'ai aucune idée, j'ai jamais congelé ce légume. Donc, خفت نسييه باسكو طريه بزاف طريه. دونك وصغيره aucune idée. اللي راهم يكونجليوها ولا يعرفوا كيفاش يكونجليها سي سو كونجل، ماذا بكم تعطيونا بلوس دو ديتاي سور سو سوجي وربي يحفظكم ان شاء الله. باش هكذاك كاع واحد يتعلم، كاع نتعلموا، كاع نعرفوا، باسكو بليزيور بيرسون ما يعرفوهاش هذه، ما يعرفوهاش لي جون جو سي با. هما اللي شكون يعرفوها بزاف البليديين والقليعيين. Je vous confirme, hein, c'est une confirmation de نعطيها لكم. Donc je ne sais pas les gens du sud يعرفونها ولا لا. Et les gens du centre, Alger, كاين وي هما سي لي جون دو سونتر اللي يعرفوها. و فوالا دوك نبداو نديرو في بركه الله. نبدا ندير لكم في لا غوسيت تاعها وان شاء الله يا ربي تعجبكم وتسيوها وتشوفوا. Elle est très bonne ou très facile à réaliser. نبداو على بركه الله. بون ها هي راني نقيت هاد لو ليغوم هذا الملوخيه راني نقيتها. مي اسمحوا لي ما وريت لكمش كيفاش نقيها. مالوغوزمون ما كاش اللي راهو يا بيرسون كي مي برون فوتو. راهي بنتي الدور، عندي بنتي راهي هكذا. باش تحب نخليها بروفيت ان بتي بو باسكو هاي قريب دخله تاع المسيت وكاع هي باسي سون بروفي بور هاد العام هذا. دونك خليتها شويه تريح. اي مون ماري ماهوش هنا، il est absent malheureusement, il est bloqué en France. ما كاش حتى واحد اللي يقدر يمي برون اون فوتو ولا يفيم لي زيتاب تاع غوسيت. فوالا معليش نوريلكم غير بالعقل. شوفوا كيفاش تتنقى هذه شويه. سي الاخر تاعها سي تري فاسيل. شوفوا كيفاش تطلق واحد نتاع واحد الماء لداخل. فوالا كي شغل شوفوا تطلق un genre de comme si c'était du gel. شوفوا كيف دايره من الداخل. فوالا هذه هي الملوخيه. دونك تنقيت. ريغاردي خليت لكم كيفاش نقيتها. فوالا نحيت هذوك لي بو، نحيت لي بو تاعها هكذا منحيين. و فوالا ما تتنقاش، ماشي تبقاو هكذا تنحيو لها القشور تاعها تكرطوها كومونتي كي شغل راكم تنقيو في اسمها القرعه ولا هكذا ليجيرمون تجوزوها بالمص ليجي. فوالا انا غاست تالكالي. شوف ما ما تتقشرش. اتونسيون ما تقشروهاش. كاين اللي ما يعرفش او كاين اللي يعرف دونك ما تقشروهاش. هذه هي. انا هذه شفتها ساسفون في فرنسا بصح عند صحاب لي باكستاني دي ازياتيك. مي جو لي جامي جو لي بريباري ان فرنسا. ما على بالكم كيفاش حنا دايرين شويه جزائريين صامتين. دونك كي نكون انا برك هنا في الجزائر اللي كي نكون هنايا اللي نطيبها. في فرنسا ما نطيبهاش. اي بورتون elle se vend en France mais pas ici. mais ما طيبتهاش. فوالا دونك هاي كيفاش تتنقى. غير فوالا لي بو تنحيو لها جوست لي بو هكذا، لي بو تاعها هذا ما كان، وتكرطوها غير شويه شويه. فوالا خليت لكم بالعاني باش تشوفوا باسكو قلت لكم جو سوي توت سول. فوالا وتفتحوها
هكذا تفتحوها باش ماشي ديروها هكذاك، تفتحوا باش تدخلها كاع لي زيبيس تاعها. ها هي كيفاش تتنقى الملوخيه. هاد لو ليغوم ازياتيك. دونك اون فا باسي ا دوطخ ايتاب. تشوفوا كيفاش نطيبوها، اوكي على فام تشوفوا كيفاش رايحين نسقيوها. لا بريزونتي توت فاسون. دونك هاي الملوخيه جو لي بريباري. درت لها البصل ودرت لها الطوماطيش، درت لها الفلفل الكحل، درت لها الملح، درت لها شويه زيت، ودرت لها اون كويير دو طوماط كونسونطري، مغرفه تاع الطوماطيش مصبره. فوالا ما حركتهاش. دونك فوالا راهي هي لتحت، ما حركتهاش، خليتها هكذاك باش طيب هكذا غير بالعقل. ما ديروش الماء، تبدا غير شويه تتجمر هكذاك، خليوها تتجمر واحد ان كار دور هكذاك غير بالعقل باش من بعد نديروا لها الماء. جو فو جوست entre temps je fais un coucou à mes soeurs. عندي خواتاتي الله يبارك في الطياب. عندي سمحوا لي هذا يدخلوا لي ميساج. عندي خواتاتي سي دي اكسبيرت في الطياب. حنايا باش نفهمكم، حنا نو سوم اون فامي نديرو غير كثره نديرو لي بلا تراديسيونيل. هاد لي بلا تاع لي فور اي تو سا. ديجا انا عندي راجلي ما ياكلش كاع، بورتون سي تا كيلكان qui vit en Europe, qui est né en Europe, وكاع بصح ما ياكلش كاع لي بلا تاع لو فور. يماه عندي عجوزتي سي اون كابيل. دونك دير لي بلا تراديسيونيل والفلي لي بلا تراديسيونيل. دونك نديرو حنا دي بلا ميم ما فامي هكذا يديرو لي بلا تراديسيونيل. نسلم بزاف على خواتاتي اللي نحبهم ونعزهم، لي كويزينيير نتاوعي، لي كويزينيير مي سور. فوالا ربي يحفظهم ان شاء الله ويسترهم. و بون هادي جوست ليا باسكو انا بنتي ما تاكلش هادي، وانا نوجد لها العدس. فوالا بنتي تموت على العدس. ما تضحكوش، بنتي تموت على العدس. فوالا درك نشوفوا لي زيتاب تاع هاد الملوخيه جوسكا لا فان، وان شاء الله تجربوها اي فوز الي فوار. جو سوي سور اي سيغتان غير تجربوها توليو دايما تحبوا ديروها. جو vous souhaite bon courage. الى تبداو vous allez commencer à la préparer. Bon courage les filles ونساء وكامل. هاي ديك الملوخيه طيب تاعي اللي sur le feu. Bon, elle est un petit peu floue parce que ناخدتها. شوفوا حركتها وما درت لهاش الماء. même pas une goutte d'eau، قطره تاع الماء ما درتها لهاش. راهي طيب غير بالماء تاعها بالطوماطيش والبصل. هذا ما كان مازال باش ندير لها الماء. فوالا ونبقى نحرك واحد داك ان بون بتي مومون، واحد 10 مينوت ابري باش نبدا ندير لها الماء غير بالعقل، ما نمرقهاش. هادي ما تحبش الماء. لا تحبوا الطياب تاعكم يكون مليح ما يلزمش ديروا له الماء. فوالا وزدت راني زدت وجدت العدس. نعدس لبنتي. العدس كتن بنتي ما تاكلش لي ليغوم اي مانج با دو فيوند. جي اون في فيجيتاريان. فوالا لي ليغوم جامي كلاتهم. دونك باش نكلخلها درتهم لها في العدس. درت شويه زرديه، شويه قرعه، شويه طوماطيش، شويه ملح، فلفل الكحل، الزيت. و voilà, si vous voulez faire même, si vous voulez rajouter un cube de légumes, c'est bon, un bouillon. شفت الناس كي يطيبوا العدس سوا يديروا في لا كوكوت مينوت، ça tourne يتعجن يتواسا je sais pas comment vite fait. هذيك تاع 10 مينوت ما جيم با سا. انا دائما ندير الماكله نتاعي داخل القدره. سي غار تري غار ندير الماكله في لا كوكوت مينوت. j'aime pas ça, je sais pas pourquoi mais j'aime pas الماكله تاع لا كوكوت مينوت. العدس كاين بزاف كيطيبوه يغليوه يبقى هكذاك يغلي. مي لا فوت اللي يديروها يرميو الماء اللي تغلى فيه العدس. بصح لي فيتامين وراهم ما راهمش في هذاك الماء. ما على باليش علاش يرموا الماء تاع العدس ويجي صامت. جوني مونجي j'ai pas mal de personnes malheureusement يجيهم صامت. العدس جامي يطرموا الماء تاعهم.
انا كيفاش ندير له، ندير بارد في بارد. فوالا درتو هكذا راه خضر. فوالا j'ai pas mis de viande parce que بنتي ما تاكلش لا viande. je l'ai fait pour ma fille. وراني نطيب فطور وعشاء parce que je me prépare pour sortir. راني حنخرج هكذا بارد في بارد. ما ديرولوش الماء، لا تشللوه، ديروه في القدره نتاعكم، ديرولو il faut l'assaisonner comme vous avez l'habitude de l'assaisonner. كل واحد كما كيفاش يحبوا. انا ما نديرش الحار باسكو ما فيه ما تاكلوش الحار. دونك درت له البصل، طوماطيش، قرعه، زروديه و لي زيبيس تاعو. هذا ما كان هكذا بارد في بارد. دوك نديرو فوق النار يبقى يتجمر غير بالعقل بالعقل بالعقل. وما il faut pas s'arrêter tout en remuant les lentilles تاعكم باش ما ينحرقش كاع. bon il y a du bruit sur la route. voilà وديروه فوق النار غير بشويه. من بعد واحد 10 minutes وانتم تحركوا 5-6 minutes ça dépend. il faut pas dépasser باسكو باش ديروا تمرقوه وديروا له الماء. اي ومن بعد تشوفوا لو ريزولتا il est vraiment très très bon. لي فيتامين تاعو يبقاو له، ما يتنحلو حتى حاجه، يقعد هو vous allez le manger avec toutes ces vitamines, avec ces vitamines les faits et voilà. donc une photo je vais le mettre sur le feu dès que نديرو فوق النار وتشوفوها على la fin inchallah.